سورة الفاتحة فيها الأسرار السبعة. تتابعون معي؟ أول ما تبدأ الفاتحة كما أنك تبدأ الطعام ببسم الله حتى تأكل، تبدأ الفاتحة تغذية الروح بقول إيش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السر الأول الرضا عن الله تبارك وتعالى. وين؟ الحمد لله رب العالمين. مسامحة الناس، ترى يذكرونها على فكرة، يعني مسامحة الناس يذكرونها الغرب، يعني في دراسات غربية يذكرون من أصول يعني السعادة عند السعداء لما سووا دراسات معهم لقوا أنهم يسامحون ومش عارف. إذن تجدها وين؟ وين في الآية؟ الرحمن الرحيم. الغاية والوسيلة وين؟ مالك يوم الدين، أنت هدفك يوم القيامة ليس الدنيا، ليس كذلك؟ إنزين اتخذ حبيبا يعتمد عليه. وين؟ إياك نعبد وإياك نستعين. فعلا إياك نعبد، العبادة هي أعلى مراتب المحبة. المحبة تبدأ بالعلاقة، ثم صبابة والمحبة والشغف والهيام، مراتب ذكرها أهل العلم يمكن تصل إلى 17 مرتبة تقريبا. أعلاها التتيم، ثم أعلى منها العبادة. العبادة هي كمال الحب مع كمال التعظيم، ما تنبغي إلا لله، أعلى مراتب المحبة. فلما تجلس في الفاتحة تقول إياك نعبد، ترى أنت تقول لله عز وجل إني أحبك، إياك نعبد لا أعبد أحد غيرك، وإياك أستعين. اتخذ حبيبا إيش؟ يعتمد عليه. وأنا والله قاعد أقلب وأتفاجأ، وأنا والله ما أخفيكم يعني رتبت ثم وجدت هذا العجب. الإحسان أن يكون طريقك الإحسان. وينها؟ اهدنا الصراط المستقيم. طيب وين الأصحاب؟ صراط الذين إيش؟ أنعمت عليهم. خلك مع الذين أنعم الله تبارك. يقول أهل العلم في تفسير الفاتحة ثم ذكر الله تبارك وتعالى أن يكون الإنسان مع الذين أنعم الله عليهم. من هم الذين أنعم الله عليهم؟ هم الذين اختلفوا عن صنفين اثنين، اختلفوا عن المغضوب عليهم واختلفوا عن منه؟ عن الضالين. فإذا كان هؤلاء الناس ليسوا بمغضوب عليهم ولا بضالين فهؤلاء من الذين أنعم الله عليهم. ما هم المغضوب عليهم؟ المغضوب عليهم هم الذين يعلمون الحق ولا يفعلونه، يعرف هذا حق ولا يفعله. أما الضال مثل الضايع، ما يدري وين الحق، يفعل أي شيء. مرة يظن أن السعادة في ملاحقة النساء، مرة يظن أن السعادة في الهواية الفلانية، مرة يظن السعادة ضال يضيع. ولهذا ابتعد عن المغضوب عليهم، ابتعد عن الضالين، تكون الذين نعم الله عليهم وتستمر معهم. فتجد أن هذه السورة جمعت لك أسرار السعادة. ولهذا أمرك الله تبارك وتعالى أن تقرأها في كل يوم 17 مرة. 17 مرة هاي سعادتك، وفعلا هي السعادة. كل آية منها رائعة. يعني سورة الفاتحة هي أجمل سورة في القرآن. أحب سورة إلى الله تبارك وتعالى سورة الفاتحة. أكثر سورة الله يحبها سورة الفاتحة. سورة الفاتحة عظيمة، وغالب الناس ما يبدأ الخشوع عنده إلا من بعد الفاتحة. لا والله ما أخفيكم، عن نفسي وأعرف كثير أخشع ما يكون في سورة الفاتحة، وأخشع ما يكون في الفاتحة عند قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين. تعلم أن الله تبارك وتعالى يرد عليك أنت بالفاتحة. والله الله عز يكلمك في الصلاة. أنت الفاتحة الكلام ليس من طرف واحد. انتبه، الكلام في الفاتحة ليس من طرف واحد. أنت تقول الحمد لله رب العالمين، الله تعالى يرد عليك لكننا لا نسمعه. يقول حمدني عبدي، يقول ابن القيم ما سعادة القلب وهو يستمع، وكأنه يستمع بأذن قلبه رد الله تبارك وتعالى عندما قال حمدني عبدي. يقول لا شيء أرد إلى القلب أن يقول الله عز وجل حمدني عبدي. وتقول الرحمن الرحيم، يعني أنت الرحمن أنت الرحيم. يقول أثنى علي عبدي. ونحن نعلم أن الله يرد علينا. ولهذا بعطيك قبل أختم، بعطيكم بس اسمحوا لي سر من أسرار الخشوع، سميت المفتاح السحري للخشوع. هذا ما أعلم أحدا طبقه إلى اليوم، سنوات ونحن نتداول بين الإخوة، ما أعلم أحد طبق هذا السر إلا وزاد خشوعه في صلاته إلى اليوم، سنوات ولا واحد. ما أبالغ. السر كالآتي: عندما تكون في الصلاة كلم الله، خاطبه، وجه الكلام له. إيش معناته الكلام هذا؟ بسألكم سؤال: ما هو أكثر شهر يخشع فيه الناس؟ رمضان صح؟ وبأي 10 أيام غالبا؟ 10 الأواخر صح؟ وفي ال10 الأواخر في أي صلاة؟ القيام. وفي القيام وين أكثر؟ يعني أنا أدري أن المفروض واحد يخشع أكثر شيء بالقرآن، لكن واقعيا أكثر شيء يخشع الناس وين؟ بالدعاء، يبكون، أليس كذلك؟ لماذا؟ ببساطة لأنهم طبقوا المفتاح السحري. ما هو المفتاح السحري؟ في فترة الدعاء هو يستشعر أنه يخاطب الله تبارك وتعالى ويطلب منه شيئا، أليس كذلك؟ بس يوصل عند المرحلة هذه يبكي، قل اللهم اعتق رقابنا من النار، ويتكلم من كل قلبه ويبكي. إيش معنى؟
لأنه يستشعر أنه يكلم أحدا. وأنا أبيك تشوف هذا في حياتك اليومية. أنت الحين لما تتصل أنت في شخص تتصل فيه وما يرد عليك، هو ترد عليك الآلة المسجلة وتطلب منك تسجل رسالة، فتقوم تسجل رسالة. بالله عليك شعورك وانت تسجل الرسالة مثل شعورك لما تكون تكلمه مباشرة؟ أبدا. لماذا؟ لأني ما استشعر أني أكلم أحد. احنا مشكلتنا في الصوت كلنا مسجلات. الله أكبر الحمد لله الرحمن الرحيم الله أكبر سبحانه وتعالى يسمع. والله واقعين هذا نفعله نحن، نسمع تسميع. لكن بالله عليك لو استشعرت أنك تخاطب أحد، مثل أنت لما تحفظ القصيدة، لما كنا صغار في المدرسة كنا نحفظ القصيدة، نقعد في البيت نسمع على قدر أهل العزم تأتي العزائم وتأتي على قدر الكرام، نردد كثير كثير كثير، لكن ما نستشعر شيء. صح؟ تعال جيبه وقفه قدام المدرس قدام الطلاب يقول يلا تكلم، يقول على قدر أهل العزم تأتي العزائم. لما يتكلم الحين شو تحس؟ يحس برهبة ويوجه الكلام للمدرس والمدرس يستمع له والطلبة يستمعوا له. غير صح؟ احنا مشكلتنا كلنا قاعد نسمع نردد ترديد. وجه الكلام يا الله. كيف؟ ماذا أفعل؟ بسيطة. أنت واقف في الصلاة لما تقول الله أكبر لا تقولها لأن لازم تستفتح فيها الصلاة، لا قولها وأنت توجهها إلى الله. أنت تريد أن تقول لله أنه أكبر من كل شيء، فتقول الله أكبر. يا ربي أنت أكبر من المعاصي اللي في قلبي أريد أن أفعلها. يا ربي أنت أكبر من الدنيا اللي تحاول تلهيني. يا ربي أنت أكبر من الشيطان اللي يحاول يغريني. يا ربي أنت أكبر من كل شيء. فأنا أقول لك الآن أنك أنت الآن أكبر، فتقول الله أكبر وأنت تستشعر أنك توجه الكلام له. ثم إذا بقيت تقول الحمد لله رب العالمين، يعني الحمد لك أنت وحدك، أنت الرحمن أنت الرحيم، وأنت من قلبك كأنك توجه الكلام إليه. أنت الرحمن الرحيم، وأنت تقولها طبعا ما تقول ألفاظ أنت الرحمن، لا أقصد يعني أنت توجه الكلام إلى الله تبارك وتعالى وتستشعر أنه يرد عليك. والله تختلف الصلاة، حلفت ولن أستثني، والله تختلف الصلاة. والدليل على هذا ما رواه مسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قام أحدكم يصلي فإنه يناجي ربه فلينظر بما يناجيه. يناجي يعني خاطبه، كلم الله. اللهم اسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعلنا من المغفورين المرحومين. اللهم لا تصرفنا من مقامنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور. اللهم اجعلنا في من قلت لهم قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد والحمد لله رب العالمين.